السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم اخواني واخواتي؟ اليوم جايب لكم موضوع جدا مهم اللي هو تحليل الدي ان اي لتحديد الاصل. طبعا في الاونه الاخيره اصبح في كثير اهتمام بهالموضوع في الشرق الاوسط، ووردتني كثير اسئله حول كيف فينا نقدم على التحليل اونلاين، وما هي الشركات الافضل وشو الدول المتوفر فيها التحليل. طبعا انا بنصح بشركه اسمها ماي هيرتج، موجوده في يونايتد ستيتس وعلى وجه الخصوص في تكساس. طبعا فينك تقدم اونلاين. اول خطوه انك تعمل اكونت على ويب سايتهم، وتعمل حساب على موقع الالكتروني. بعد ما تعمل الحساب فينك تطلب التحليل وتحط عنوانك، تكتب العنوان التفصيلي وتدفع. طبعا في كتير طرق للدفع، في عن طريق الفيزا كارد، الماستر كارد، الكريدت كارد، بالإضافة إلى البيبال. الطريقة الأريح لك. طبعا بيوصلك التحليل بعد خلال مدة من أسبوعين إلى 3 عن طريق DHL. رح يجي عبارة عن باكج. بقلب الباكج في أول شيء حتشوف ظرف مكتوب عليه تكساس، البوست كود، العنوان الرئيسي. طبعا فينك بعد تحط العينة فيها بعد ما تخلص وترسلها في DHL Aramex whatever، شو الشركة الموجودة عندكم. هي العلبة البلاستيك هاي بتحط فيها العينة أول، بعدين بتحطها في هذا الظرف، يعني أكثر حماية. هاي الأكتيفيشن كود. طبعا عم تدخل على الأكاونت، على الويب سايت، على حسابك. فينك تدخل الأكتيفيشن كود التفعيل، مشان تفعل تحليلك، معلومات تحليلك، يعني انه بديت انت بعمليه التحليل. طبعا هاي الانستركشنز، التعليمات كيف فينك تاخذ عينات التحليل منك. رح يجي لعدة التحليل عبارة عن فرشايتين عبارة عن فرشاي ومضغط. هلا انا رح اعلمكم كيف تعملوها. وعلبتين فيهم سائل لحفظ الخلايا. طبعا اخر شيء رح تبعت انت فقط هالعلبتين، تحطهم في الكيس البلاستيك، بعده في الظرف. اوكي، اول شيء انا رح اشرح ليش او شو الاسباب اللي خلتني افكر انه هاي الشركه افضل شيء. طبعا من خلال كتير بحث وبحث في هالامور هي عن طريق الشركات. شركة الماي هيرتج هي الشركة الوحيدة اللي بتاخذ منك عينات خلايا حية. هلا بعض الشركات فينك تطلب التحليل، بيبعثوا لك على البيت تبصق فيها وبتبعث لهم اياها. طبعا هاي ما بتكون 100% اكيد تحليلاتها موثوقة. ولكن هي التحليل في الجسم الانسان، طبيعة جسم الانسان، في المنطقة الباطنية للفم في خلايا عن طريق الاحتكاك بتخرج لبرا. يعني فينك تاخذ خلايا، تستخلص خلايا بس عن طريق الاحتكاك من الفم من جوا. هاي الطريقة اللي متبعينها بهاي الشركة. عبارة عن فرشاي، بدك تحط الفرشاي داخل الفم، عبارة عن دقيقة 60 ثانية. تفرك الفرشاي هيك، وبعدين إلى مضغط تفتح العلبة، تضغطها، تنزل فقط الفرشاية تبعتها، القطنة، عبارة عن قطنة. طبعا بيكون عليها الخلايا الحية. هذا السائل الموجود هذا بيحميها من التلف ومن الموت، توصلون انه خلايا حية. هلا حاليا انا راح ابدا الاختبار. تفتح العلبة، طالع الفرشاية، مضغط فرشاية، تفتح تمك هيك، وبتحك هيك تفرك. هلا بعد ما خلصنا نفتح العلبة، شيل هي ونضغطها. بهالحالة هاي
التحليل صار هون. تفتح الظرف طبعا، واخر شي هون بهالطريقة تحليلك صار جاهز لتبعته. وإن شاء الله أنا بس أول ما بستلم النتيجة أنا راح أعمل فيديو تاني وأرجيكم نتيجة الاختبار. كيفكم اخواني؟ اليوم وصلني نتيجة التحليل. بعثوا لي ايميل من الشركة يخبروني انه النتيجة اصبحت جاهزة. نضغط على view DNA results. طارق انت 30% اغريقي يوناني، 28% ميدل ايسترن الشرق الاوسط، ويست اسيان 27%، تركيا وايران، نورث افريكا يعني 9%، يعني الجزائر والمغرب وتونس وليبيا، وجنسيات اخرى 4%. للحصول على تفاصيل أدق نضغط على Full View. هنا في Full View ممكن نحصل على تفاصيل أدق، مثلا West Asian، يكتبون هون تركيا وإيران، وشرح تفصيلي عن الحضارة القديمة لهذه الدولتان. وأيضا ممكن نذهب ل South Asian. النتيجة اللي كتبوا لي عليها أنه هي لديك أصول أخرى 4%، هي 3.7 South Asian، هي إنديا الهند، و 0.9% إيطاليا. هذه الأصلين الآخرين. وبذلك أتمنى تكونوا أخذتوا فكرة أوضح عن الموضوع، وفي حال قررتم أخذ هذا التحليل راح تلاقوا الرابط تحت الفيديو. وشكرا كتير لكم.